شوف خويا، راك في الحصة نتاعي هذيك تاع برد قلبك. عندك دقيقة خويا، عندك دقيقه، قول واش تحب. شوف يا خويا مراد. ها. انا الملاحظة اللي قلت لك فيما يخص السفاهه وطياح الكلام هذا في البلاد في سطيف، وتعدي على كما نقولوا بعض من الناس، تعبوا الطفلة يتبلاوها، ما بيش انا انسان هو خوه ولا اخته ولا بوي ولا السفاهه، الكفريات بلا عيني عينك. صح. وتجي تهضر كيما نقول حنا تنصح، قال يا اخي ماشي هكذاك وكذا، هذا كلشي يولي يديرك، يولي يتعدى عليك انت، يولي هو وصحابه، يولي يكسر لك السيارة تاعك. ثم هنا الناس واش ولات t'éviter، تقول لك انا ما نهضرش باش ما تطبقش فيا، تكسر لي طوموبيلي ولا هو يقبر يبني، وهذه عادة ماشي مليحة. normalement اي انسان شاف منكر يغيروا كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام، ولو كان حتى بالقلب. والله غير ساعات ساعات غير نحشم نقول انا سطيفي، وانا d'origine يعني من ولاية سطيف، من دائرة بوبيعه. Donc يا خويا واش راح نقول، حنا هضرنا على هذه الملاحظة و espérons que الناس كامل تتوعى. بارك الله فيك يا سليم، هذه رسالة قوية خويا، واحد ما هضر عليها. نهضروها بكل صراحة، نهضروها بكل صراحة. انا سطايفي نخرج ونسمع ونشوف. حاليا كما كان يقول سليم، اقسم بالله ما تقدر تخرج مع مرتك، ما تقدر تخرج مع اختك، ما تقدر تخرج مع اي صاحبك كنت عود نقادروا بزاف ومحترمو، ما تقدرش تمشي معاه في سطيف. ولايات كاين منها ومنها، OK، بصح سطيف dépassات les limites. واحد génération، ماشي كامل، كاين واحد génération هذاك اللي ضربك في الطريق، ضرب مطيشه في الطريق، الكلمة الزايده، الهضرة الزايده، التطياح، السبان، زعما الدخان، زعما الكيف en plein air، زعما فياقه، زعما الناس اللي راهي ساكته هذه ولات تخاف. الناس ولات تخاف تهضر. c'est vrai، واحد ماكل الكاشيات تهضر معاه يجبد لك الموس، تربح تعشي نتايا، تعشي في السبيطار، تعشي في كذا، بعيد شر، تعشي في كذا. دوك الناس هادو اللي راهم مطيشين ولادهم في الكارتيات ومطيشين ولادهم، ما على باليش بنوا الوقت يا حبيبي، حتى يروح لك بجريمه، حتى يروح لك بجريمه، ومن بعد تولي تجري l'avocat وتجري وشوفوا لي معارف وشوفوا لي كذا، وتبلاو بنات الناس، تبلاو الدراري، تبلاو. تبدل ان شاء الله، تتبدل الحالة هذه ان شاء الله. الناس تبلغ، الناس ما تسكتش، الناس تهدر والناس تولاه مع ولادها.